نط براحة. ايوه كده. ايوه ده فين؟ ده ماسك ايه في ايده؟ ده جوه في قلب البتاع المروحة قلب الشفاطة. ده بيطلعه ماسك المفتاح اهوت وبيطلع لا الشفاط ماسك بيه. الاسوار. ده زي مفتاح بيصلح بيه الشفاط. انزل بقى لا افتح. ده بيصلح لي المروحه، ده بيصلح المروحه اللي بيطير. ايوه ماشي انزل يلا. طلع على صحيح. دول بيستحموا. بتتعامل واحد. انا صح. ان شاء الله. وده بيقص لا ده انا بيقص الستاره. بيقص الستاره. اه هي الستاره بتطلع شوك ولا ايه؟ واحد. خش. لا اه ده اهو. ناس يعني هيموت ناس في العصير. خايف على العصير. مش عايز تسيب العصير من ايدي. طلع فين يالا؟ اطلع بقى حلو. ادي. اطلع. اوه.